السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله ليكتور الوحدة الثانية الأسبوع الرابع لا في كولتوريل اي ارتستيك الحياة الثقافية والفنية. اوبجيكتيف الأهداف لير اي كومبروندر نقرأ ونفهم ان تكست ديسكريبتيف نص اللي كيوصف لينا. الصفحة رقم 61. إذا دائما وكالعادة قبل قراءة النص نجيب عن أسئلة j'observe et je découvre. J'observe et je découvre ألاحظ وأكتشف. La première question observe l'image لاحظ الصورة. Que vois-tu ماذا ترى؟ إذا في هذه الصورة ماذا نرى؟ كنلاحظوا بأننا كنشوفوا هدايا. إذا ممكن نكتبوا je vois des cadeaux. Je vois des cadeaux. La deuxième question à quoi te font penser ces objets؟ هاد الاشياء هادي اللي هنايا فهاد الصوره هادي باش كتفكرك؟ اذا فاش كنلاحظوا هاد الشيء هادشي كيفكرنا بدوك الهدايا اللي كيجيب العريس العروسه ديالو اليوم ديال الحناء. كيتسمى عند المغاربه كيتسمى الدفوع. اذا ممكن غادي نكتبوا ces objets me font penser هاد الاشياء كتفكرني au cadeau بالهدايا offert المهداة par le mari من طرف العريس à sa mariée العروسة ديالو le jour du يعني اليوم ديال الحناء. Ces objets me font penser au cadeau offert par le mari à sa mariée le jour du aîné. دابا غادي نقراو النص نشرحوه في القراءة الأولى كالعادة. غادي نقراو النص ونشرحوه. لا سيريموني دو اني حفل الحناء هذا الجزء الثاني. ما كوزين قجمولة بنت عمي أو بنت عمتي قجمولة. لا ماريي العروسة اي تونتري دخلت دون لو صالون دخلت للصالون. لو فيزاج الوجه ركوفير مغطى دان فوال بمنديل ولا واحد الزيف دو سوا ديال الحرير ترانسبارون شفاف. ensuite من بعد elle s'est assise جلست sur des coussins جلست على واحد الوسادات بغودي مطرزين en or مطرزين بحال اللون ديال الذهب. au milieu في الوسط au milieu des invités يعني جلست في وسط المدعوات. هنا عندي او ديال لو فيمينا و اس ديال لو بلوريال يعني مدعوات. ما طونت عمتي أو خالتي a déposé وضعت devant قجمولة أمام قجمولة les cadeaux offerts الهدايا المهداة par son mari من طرف الزوج ديالها. les dames d'honneur السيدات ديال الشرف أو النساء ديال الشرف يعني هادوك النساء اللي كيكونوا مقربين من العروسة. se sont installés يعني جلسوا à côté de la mariée جلسوا حدا العروسة. elle tenait يعني كانوا قابطين في يديهم دي بوجي شمعات allumées مشعولين. ما طونت عمتي أو خالتي a veillé كانت حريصة à ce que toutes les étapes كانت حريصة على أن كل المراحل de la fête ديال الحفل du aîné الحفل الحناء soit bien respectée أنها تحترم مزيان. avant que sa fille يعني قبل ما بنتها reçoive يعني تلقى لي تاتواج او ان يعني تلقى داك النقش ديال الحناء يعني دير النقش ديال الحناء. ابري من بعد لا نكاشه هي هذيك الحنايه او المراه اللي كتحني الناس كنسميوها لا نكاشه او الحنايه النقاشه. ابليكي لو ان يعني دارت الحنه sur les mains في اليدين sur les pieds والرجلين de ma cousine ديال بنت عمي او بنت خالتي او بنت عمتي. pendant ce temps خلال هذا الوقت les femmes نساء vêtues يعني جايه من vêtements يعني لابسين vêtues de leur beau caftan يعني لابسين قفاطن زوينين. chanter كيغنيو et danser وكيرقصوا. du thé à l'amande اتاي بالنعناع et des gâteaux و des gâteaux ont été servis يعني تفرقوا tout
tout au long de la cérémonie. يعني في طول مدة الحفل، يعني في خلال هذاك الوقت كامل ديال الحفل وما كانوا كيفرقوا اتاي والكاطو. عندي هنا واحد الكلمة مشروحة، لا نكاشة، هي كما قلنا لا فام سبيسياليست، يعني ديك المرأة المتخصصة اللي كتكون متخصصة دو تاتواج او اني، اللي متخصصة في داك النقش بالحناء. غادي نوليو نديرو عاوتاني قراءة أخرى. لا سيريموني دو اني. Ma cousine Gejmoula, la mariée, est entrée dans le salon, le visage recouvert d'un voile de soie transparent. Ensuite, elle s'est assise sur des coussins brodés en or. Au milieu des invités, ma tante a déposé devant Gejmoula les cadeaux offerts par son mari. Les dames d'honneur se sont installées, à côté de la mariée. Elles tenaient des bougies allumées. Ma tante a veillé à ce que toutes les étapes de la fête du aîné soient bien respectées avant que sa fille reçoive les tatouages au aîné. Après, la Nkasha a appliqué le henné sur les mains et sur les pieds de ma cousine. Pendant ce temps, les femmes vêtues de leurs beaux cafetons chantaient et dansaient. Du thé à la menthe et des gâteaux ont été servis tout au long de la cérémonie. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. La troisième question. Lis le texte. اقرأ النص قرأناه. Souligne ce qui est vrai. غادي نسطرو على الجواب الصحيح. Le texte parle de la fête du mouton. يعني هاد النص هذا كيتحدث على عيد الأضحى أو العيد الكبير. أو لا le texte parle du déroulement على السير ديال الأحداث de la cérémonie du henné، يعني السير ديال الأحداث ديال حفل الحنة. بطبيعة الحال النص ما كيتحدثش على عيد الأضحى، كيتحدث على حفل الحناء، كيوصف لنا حفل الحناء كيفاش داز. دونك غادي نسطرو على le texte. Le texte parle du déroulement de la cérémonie du henné. إذن هذا هو الجواب الصحيح. Nous avons la quatrième question. À quelle occasion a-t-on appliqué du henné sur les mains de Gejmoula؟ يعني بأي مناسبة درنا الحنة لليدين ديال Gejmoula؟ إذن بطبيعة الحال بالمناسبة ديال الزواج ديالها أو لا الزفاف ديالها. إذن ممكن نكتبو on a appliqué du henné، يعني درنا الحنة sur les mains اليدين دو Gejmoula، في اليدين ديال Gejmoula à l'occasion بمناسبة de son mariage، بمناسبة الزفاف ديالها أو لا الزواج ديالها. دابا la question numéro 5. Je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. Comment la mariée est-elle arrivée dans le salon؟ كيفاش هذيك العروسة جات للصالون؟ لأن كيف ما شفنا بأنها جات للصالون مغطية الوجه ديالها بواحد الزيف شفاف ديال الحرير شفاف. إذا غادي نكتبو elle est arrivée. elle est arrivée. بلا ما نكتبو هنايا دون لو صالون، الا بغيتو تكتبوها كتبوها حيت هنايا البلاصه ضيقه. اذا غادي نكتبو elle est arrivée لو فيزاج الوجه، يعني جات الوجه
recouvert مغطي. مغطي. d'un voile غادي نكملو هنايا واخا البلاصه ضيقه ولكن d'un voile transparent. الا بغيتو تزيدو ديك d'un voile دو سوا غادي تزيدوها ولكن انا مبقاتليش البلاصه غادي نكتب غير d'un voile transparent يعني زيف اللي هو شفاف. ممكن نديرو d'un voile دو سوا transparent ممكن نديروها. اذا غادي ندوزو لا 6e question. recopie le nom de la femme qui applique le henné. يعني غادي نقولو هنايا الاسم ديال هذيك المراه اللي كدير الحنه كيف ما قلنا بانها سميتها لا نقاشه او لا نقاشه. لا نقاشه. ندوزو لا كيسيون نيميرو 7. نيميروت نرقمو de 1 à 4 من 1 إلى 4 dans l'ordre du texte يعني على حسب الترتيب ديال يعني على حسب الترتيب ديال النص. نشوفوا بعد هاد الجمل هادو ونقراوهم ونفهموهم وعاد من بعد غادي نرتبوهم. لا نقاشه a appliqué le tatouage sur les mains de la mariée. يعني نقاشه دارت النقش ديال الحنه في اليدين ديال العروسه. الجملة الثانية لا ماريي العروسة est arrivée le visage caché يعني جات الوجه مغطى sous un voile transparent تحت واحد الزيف شفاف. du thé et des gâteaux ont été servis aux invités يعني اتاي والغاتو تفرقوا على les invités. les dames d'honneur يعني السيدات او النساء ديال الشرف se sont installées à côté de la mariée يعني جلسوا حدا العروسه. اذا شنو غادي نديرو في الاولى هي هذه فاش جات لا ماريي est arrivée le visage caché sous un voile transparent. هذه هي الاولى فاش دخلت العروسه للصالون مغطيه الوجه ديالها بواحد الزيف شفاف. من بعد منها جاو جلسوا حداها لي دام دونور se sont installées à côté de la mariée جلسوا حداها. وعاد من بعد لا نقاشه ابليكي لو تاتواج سور لي مان دو لا ماريي دارت لها نقاشه الحنه في يديها. هذه رقم 3. واخيرا دو تي هذه عندي اخر جمله هي اللي كاينه في النص دو تي اي دي غاتو اون تي سيرفي اوز انفيتي يعني اتاي والغاتو تفرقوا على المدعوات. هذه هي رقم 4. La question numéro 8. Quand la mariée a-t-elle commencé à recevoir les tatouages au henné يعني فوقاش هذيك العروسه بدات كتلقى دوك النقش ديال الحناء على يديها. لان كيف ما قلنا بانها حتى يعني الام ديالها يعني كانت حريصه على ان حتى كل المراحل ديال الحفل انها تحترم جيدا عاد انها غادي تبدا الحنه. اذا غادي نكتبوا بان لا ماريي a commencé بدات à recevoir les tatouages يعني بدات كتلقى داك النقش ديال الحناء après le respect يعني من بعد الاحترام de toute احترام ديال جميع de toutes les étapes جميع المراحل de la fête du henné جميع المراحل ديال حفل الحناء. la mariée a commencé à recevoir les tatouages au henné après le respect de toutes les étapes de la fête du henné. إذن هكذا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 61. إلى حصة مقبلة إن شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناة تشجعوني وتبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. مع السلامة.